Après avoir travaillé dans un centre de santé pendant 5 ans en rural, j'ai vu les femmes qui viennent chez moi après le postpartum, qui viennent me voir, et là j'ai trouvé qu'elles avaient certaines complications dues à l'accouchement, ou même au moment de la grossesse, elles ont certaines complications. Et là, c'était ça, après avoir fait mon master. Je me rappelle de ça et là, je me suis dit pourquoi pas explorer cette morbidité, cette part de morbidité de femmes qui est négligée jusqu'à maintenant. Il n'y a pas assez d'études au Maroc qui ont travaillé sur la morbidité maternelle. تبعت غير في السبيطار ديالنا ديال الحومه عادي كل شهر كندوز عطاوني تحاليل والتلفازه مشيت درتو في المدينه ومن بعد حتى بقات عندي 9 شهور وولدت ومشيت نولد. مشيت للسبيطار الحومه صيفطوني للسبيطار الكبير صيفطوني ليه وانا فيا الوجع بغيت نولد. عادي ما كان عندي حتى شي مشكل في المتابعه ديالي كلها حتى بديت في 9 شهور جاني هيموراجي في الدار. ملي هزوني للسبيطار ديال الحومه لقاو بلي عندي البنيه ميته وعندي سميتو هيموراجي خصني يعتقوني. انا حاله خطيره اللي كتبوا في الورقه عندي هزاتني لابيلونس للسبيطار الكبير اللي في المدينه ودخلوني للسيزاريان. حتى كنسمعهم راه كيقولوا راه الولد بيموت ليا. كانوا كيحاولوا معايا باش نولد عادي ومن بعد دخلوني للسيزاريان وولدت بالسيزاريان وولدت الولد من فوق. كان من فوق وكانت عنده اعاقه كليه. دوزت 3 ايام في الانعاش والانعاش المراقبه مزيانه طلعوا فيها الدواء هما اللي تيعطيو عليا تيبدلوا ليا كلشي هما اللي العنايه كاينه في الانعاش. الصحه ديالي تاثرت فيها عام وانا كنتعالج من فقر الدم. السبيطار الكبير متابعه طبيه ولكن واخا هكاك خلى عندي مشكل ثاني في السيزاريان. ومن بعد عام يعني المرض ديالي يعني مرض عام كله وانا كنهبط وكنطلع في السبيطار ومن بعد عام توفيت. انا دابا المشكل ديالي ولدت من بعد الولاده الاولى والثانيه عندي مشكل دابا ما يمكنش كنخاف لا ما بقاش نولد. ما عنديش الجهد باش نتوجع ما عنديش المهم يعني النفسيه ديالي مرضات من بعد الاول والثاني ما بقاش. Quand j'ai commencé ma recherche, vraiment, j'étais amenée à partir dans les zones enclavées, dans le rural de la région d'El Haouz. Et là, j'ai rencontré les femmes qui ont partagé avec moi leur expérience depuis la grossesse jusqu'après l'accouchement. Là, j'ai pu vraiment identifier chez elles de l'autre côté. Parce que nous, on fait des consultations, c'est médical, mais avec les femmes, j'ai pu voir quelle est leur itinérance, leur prise en charge, comment ça a été, et aussi quelle est leur émotion.
انا حملت في 21 عام، ما كنتش عارفه الحمل ديالي، واش كنت عارفه واش حامله، وما عارفه على والو على الحمل، ما كنتش عارفه والو. يعني ماشي بحال دوك العيالات اللي مجربين وعارفين وبعقلهم. انا باقي صغيره، جاني نزيف غاديه بالدم. واحد النهار كان راجلي خايف عليا وقال لي غد لي نمشيو للسبيطار. مشينا للسبيطار ديال الفلوس، دوز ليا الدكتور وقال لي عندك حامله. انا حامله. من بعد تبعت معاه داك الشهر الاول، تبعت معاه حتى وقف داك النزيف حتى خرج ليا الدواء. صافي من تما مابقيتش متبعه. ما كانش الفازع عندنا في السبيطار هنايا، ما كانش باش يدوز ليا يشوف الحمل ديالي كي دار ولا شي حاجه. دريك الثروه 3 ورحنا كله وتكمل تولي ظهور طبيعي. اشكو كانوا ردنا مثلا طباع ايوا ايميل سدري سين غير ما يكونوا زبارين بكري نقدر نغيو زبار نعرفتي نغيو زبارين كايز دوس السبيطار نغاسوه دايتي لي خاصنا دايتي ازبار دايتي كابنادم غير يربو غمكا ايوا كصغنا اردر دقوت غمكا معان كيوجيورو غنسبيطار كصوض انكو ضروري نسبيطار نغاسوه وملسفوكي غير تكملو زوير بوا داك صدخ انك ترك صوت والو نغاسوه مع ولا تلوخ غنسبيطار ايوا غير اللي غنكر غير غوزبرا ندو يغري تجار في متشكي الدري صبوطيه غمكات سموني المهم يموت مكاز دي ماني غصحصح صح حشميسو زعما صحصح صح حشميسو يسلو في غادي كرسل غير يغوين سولي يضني السبيطار مع غمكادنيت اين غمكادنيت وردانك مسا غمكاد فتو يفدي فتو والحديدي غاسني رباسي طامغا كيرا الركوب يرتدي صن السبيطار غير ندار كيف تيرا الركوب كيرا ما داكني التاوي يغرك كيف الصوف غمكان ايوا ماما كان يسكره تأثرت نفسانيا. كان عندي واحد المشكل قاعدة نشوف الجيران اللي عندهم الدراري الصغار وتنشوف العائلة. تنتمنى حتى انا يكون عندي حتى انا وليد ولا بنيه نفرح به. ولكن من بعد ما توفات لي البنيه تأثرت بزاف. حيت بقات فيا، حيت وجدت لها شحال من حاجات، قديت الحوايج شريت لها، وجدت لها داكشي اللي غتلبس وديتهم معايا للوبيطال ورجعتهم حيت مات ليا وبقات فيا بزاف صور. رجعت الحوايج للدار بلا ما نجيب معايا البنيه ديالي. كنشوف راسي بلي ما يمكنش ليا باقي نموت، يعني ما عنديش باقي الجهد، ضعيفه بزاف واحد الدرجه يعني لا تصور، يعني ضعيفه يعني في صحتي وسميتو ديالي ما بقاش يمكن لي يعني نولد. المهم انا من بعد التجارب ديالي وليت ضعيفه من ناحيه الجسد ديالي كله، من ناحيه حتى الافكار ديالي وداكشي. خايفه لا نولد عاوتاني ويمرض ليا ولا نتوجع عاوتاني ويموت ليا، يعني خايفه بزاف. ما يمكنش ليا، يعني كنخاف لا ما بقاش نولد، ما بقاش يقول لي ماما، حيت ما مشى حتى بقى كيقول لي ماما، يعني ماما بابا، يعني خفت كنتمنى من الله La mortalité maternelle ne représente qu'une petite partie d'un iceberg qui reste dominé par la morbidité maternelle qui a des conséquences sur la santé de la femme, de la vie de la famille
et aussi la santé du nouveau-né.